عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحارث مو قاعد أسمعك على صوتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى. المد اللازم 6 حركات، هذا من المد اللازم. ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر. وضح الهمزة وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى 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 فسنيسره لليسرى
وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى لا تقول الأتقى غلط. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى جزاكم الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة الضحى. والضحى والليل إذا سجى. والضحى، شوف الضاد هني مفخمة لكن بعدها حاء وبعد الحاء ألف، فننتبه للترقيق فيها. والضحى ما نقول والضحى، لا، والضحى والليل إذا سجى. لا تقول سجى والليل إذا سجى، لا تبالغ في التجويد. احنا لسنا مطالبين في المبالغة في التجويد، لا، احنا نعطي كل حرف حقه، لا أفتحها زيادة ولا يعني أرققها حتى تكون قريبة من الإمالة، فهذا خطأ. والضحى هو اسم فتح. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. شوف لما يحرف مفخم بين ما ودعك ربك في تفخيمه. ما ودعك ربك وما قلى. شوف القاف مفخمة لكن اللام والألف بعدها مرققة. وللآخرة نفس الشيء هنا، الخاء حرف مفخم لكن إذا كان مكسور يكون أقل تفخيما. لا تقول وللآخرة، لا، وللآخرة يعني الراء بعدها أكثر تفخيما منها لأنها مفتوحة. وللآخرة خير لك من الأولى. خير، شوف التفخيم، خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الضاد هني خلت الألف بعدها مفخمة.
ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك، الدال هني فيها قلقلة، لكن لا تقول ألم يجدك غلط. ألم يجدك يتيما فآوى، فقبلها تنوين، وإذا جاء التنوين إذا جاءت الفاء قبلها تنوين يكون الحكم إخفاء. ووجدك ضالا فهدى. شوف عد معي 6 حركات، لأن هذا المد مد لازم. ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. هني المد مد متصل أقل في المقدار، 4 حركات. عد معي. ووجدك عائلا فأغنى، ما تقول فأغنى، لا، فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، فأما اليتيم فلا تقهر. تاء بعدها قاف، والقاف هني قلقلة مع تفخيم، والهاء نرققها شوية، والراء نفخمها، فنقول فلا تقهر، فلا تقهر، لكن لا تبالغ، لا تقول فلا تقهر، لا، فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة الليل من الأحكام التي يخطئ فيها كثير من الناس. والليل إذا يغشى، في ناس تقول يغشى أو يغشى، لا، يغشى. كذلك فأما من أعطى نوضح الهمزة ونفخم الطاء والألف بعدها. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، وصدق، شوف الصاد، وصدق. كذلك من الأحكام الشائعة التي يخطئ فيها كثير من الناس في هذه الصورة، في ناس تقلقل التاء في كلمة الأتقى، وسيجنبها الأتقى، فتقول الأتقى، غلط. وسيجنبها الأتقى، وسيجنبها الأتقى مع الهمس في التاء، وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي نوضح الهمزة في كلمة يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، القلقلة في كلمة تجزى. إلا ابتغاء، شوف كلمة، في ناس تقول إلا ابتغاء، لا، إلا ابتغاء، شوف القلقلة، إلا ابتغاء. المد هني متصل بمقدار 4 حركات. عد معي. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، لا تقول ابتغاء، لا، إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى، ولسوف يرضى. احنا المد الطبيعي ولسوف يرضى. في ناس تقول ولسوف يرضى، مو معنى أن نهاية الصورة نمد فيها أكثر، لا، هو مد طبيعي، ولسوف يرضى. كذلك يعني لا يخلينا خوفنا من المد أن ننطق فيها بفتح فقط، ولسوف يرضى، هذا غلط. ولسوف يرضى، لا، عطها مقدار المد الطبيعي لها، ولسوف يرضى. شكرا على حسن المتابعة.